السعودية خرجت بإعلان أنها تمتلك قنبلة ذرية. خلينا نشوف نحن وياك والمشاهدين ماذا صرحت. قنبلة نووية من أكثر من سنتين، التجربة النووية ربما تعلن خلال أسابيع. لماذا نحن نمتلك هذه الأسلحة؟ لماذا؟ إن لم يكن دفاعا عن الحق العربي ودفاعا عن الحق الإسلامي ودفاعا. أخي الكريم، السعودية لا تريد الدخول في حرب. السعودية أصبحت تمتلك قنبلة نووية. الشعب السوري نعم نمتلك القنبلة النووية. نعم بكل بساطة نعم نمتلك القنبلة النووية. هذا خبر عاجل على أول مرة أسمعها. أخي الكريم، ليس خبر عاجل، القوى الكبرى تعرف بكل بساطة. ونعم، سؤال أسألكم، حينما كتب لي الأخ الدكتور محمد البياتي، وهذه رسالة إلى إيران، رسالة إلى كل مجاهد أبي، أنتم بس تقرون له ما تسمعوني. سؤال أسألكم، كتب لي محمد البياتي، الدكتور البروفيسور محمد البياتي اللي عنده 5 شهادات دكتوراه، مسؤول الرصد والتحليل بأحد الأجهزة المهمة، وهو شيعي مجاهد. قال لي: يا أبا علي، إن الإسرائيلي وضعك على لائحته، والآن السعودي يمتلك 70 رأسا نوويا اشترى منهن 40 من الصين في سنة 1982، واشترى من باكستان قبل 2 قنابل نووية مصغرة، وقد وضعت على طائرات F-16 واستؤجر لها مدرج، وأعطاني رقم المدرج ورقم الطائرة والطيارين الذين مسؤولين عن الطائرة، وأنا تحدثت في التلفزيون عن هذه الطائرات وأنبأت إيران عن طريق الشاشة. الحمد لله ما عندي علاقة بهم، هم الصادق ما يسمعونه، وين اكو كذاب يسمعونه، وين اكو هذا التحليل اجى فلان وما تنضرب ايران، وايران بخير، وايران قويه، وايران عظيمه يسمعونه، اللي يحكي الصدق ما يسمعونه. شو يسوي لكم؟ كونوا على بينه هؤلاء الرعاة، لانهم جهلاء وخوارج يفعلون ما في عقولهم، لان المجنون ليس عليه حرج، لأن السكران ليس عليه حرج، لأن شارب المخدرات ليس عليه حرج. أميرهم يتاجر بالمخدرات. أهم من اليوم المحكمة الدولية إذا انضربت إيران يقولوا هذا وداء الأمير الفلاني كان يشرب مخدرات وما يدري يصدر الأمر، وتروح التهمة بدون محامي. يا جماعة، القنبلة الذرية لأنه وافقت السعودية على أن توقع أمريكا، وإسرائيل وافقت على أن تضرب إيران من قبل السعودية وتأخذ، وأنا قلت إيران هي راح تأخذ الدور. الإسرائيلي السعودية تأخذ الدور الإسرائيلي بضرب إيران، وليس تحليلا. وأنا أنبأتكم، أنا أخبرتكم. شو عندكم بعد؟ جايين الحشد الشعبي العراقي يتقدم بالفقراء إلى الحدود. راح أسألكم سؤال، أنا عسكري، هذا اللي قدم القوات على الحدود شو عقله؟ كبير صغير؟ واحدة من الاثنين. إذا أنت بأرض مكشوفة صحراء، شو سوى بجيش صدام الطيران بالكويت حينما احتلها هذا اللعين؟ لو كان صدام عنده طيارات تطير كأباد أمريكا وأبو أمريكا. والدولة 10 طيارات أبادت جيشه الجرار بدباباته. أنتوا الآن العقول اللي بس تهوس وتاخذ فلوس من الجمهورية الإسلامية تريد هلكة الناس. يا عمي روحوا سووا ساتر عن كربلاء عن البصرة وعن السماوة وعن النجف، لا تظلون بالكلمات الفارغة. مطلع جيشك ورايح للصحراء، هذا دليل على انك ما تملك ذرة من القيادة العسكرية على الاطلاق. الوحدات العسكرية
الغير مسندة بطيران جوي وقطاع جوي، عقل الضابط أصغر من عقل النملة. تفتهم ادخلوا مساكنكم، خاف أن يدمركم سليمان وجنوده، ولكم نملة تفتهم، أنتم ما تفتهمون. خذ سؤال أسألكم، طلعتوا الجيش للصحراء ومثل ما كانوا الناس يدورون عليهم على نور السعيد، تحجون صدق أنتم؟ ما يودوا لكم كل شيء. المدفعية مالتهم بعيدة المدى، ومدفعيتهم وصواريخهم العرض عرض، يقعدون بيكم وراجماتهم اللي أبعد من قاذفاتكم، هم أرضهم صحراوية وجبال، لأن إحنا مقابلنا جبال. ما عندكم رصد عسكري، ما عندكم مسح. شو أنتم؟ وين مخابراتكم؟ شو شغلك بيع فجل؟ هذا دليل على ان الاهوج ما يعرف الا الدولار، ومن تصير الصائحه ومن توقع النايحه يشرد، ياخذ فلوسه ويشرد، لان ما يهمون الناس. راح اقول لكم كلمتين. الكويت من دخلها صدام، لان شعب الكويت رفض الاعتدال، قاتلوه بالسكاكين، مثل الان يقاتلون بالضفه الغربيه. انتم تريدون تحررون الموصل، منين تحرروا هالموصل؟ من اهل الموصل يضحكون عليكم؟ لو الموصل تريد تحريرها حررت بنفسها. ايش قد من داعش بالموصل؟ مليون مستحيل. لو مليون اخذوا العراق. 400,000 هم استحلوا العراق. 50,000 هم استحلوا العراق. ما بيهم 20,000 يحكمون الموصل. عرفت شلون؟ لو كل واحد، لو كل مره تطلع سكينه، لو ابره الخياطه مالتها هم تقتلهم. هذا دليل على انكم ما تعرفون وما عندكم شيء بعقلكم. الارض الحاضنه لهم منه ارضهم، والان المد السعودي وصلهم وجنط الفلوس اجت لوين؟ للموصل وللرمادي. كل اللي حررتوه راحوا يرجعونه، كل اللي حررتوه راحوا يرجعونه. تدرون ليش؟ لان ما عندكم بعد نظر، ولا عندكم امن، ولا عندكم استخبارات. انتم بس خفا الحس الطبل، خفا يا رجليه. وهذا دليل ما عنده استراتيجيه وبعد، يظل مشلب على امريكا ويا امريكا. نعم. احنا طبعا عندي امر واشهر به الى الناس انه امر غير مسبوق. انا كنت احكي على روسيا، وهذا امر ليس من ولي فقيه، اسمعوني، وليس امر من مرجع، اسمعوني على الاطلاق، وليس امر من صغير او كبير، بل من هو يقود الامه بزمامها. قال ان روسيا الان مسانده الى الاسلام، فساندها بكلامك. انا كنت ضد روسيا. نعم. اللهم اشهد انه ليس قولي، بداية. اللهم اشهد وهذا القرآن ليس قولي انا ضد روسيا. ولكن حينما يكون الامر امرا تشريعيا اكبر من ولاية الفقيه واكبر من كل ما نملك، طأطأت رأسي له فاصبح حجة علي، وانا لا